يا خاطري لا تضيق الله يرضى عليك الناس قامت وطاحت دون رغبتها يا قلبي لا تحترق لو شعلت النار فيك لا تفرح عداك حاسدة وشمتها لو ان ظروفك سوات المشبحة بيدك ما سمعوا الناس في جوفك تنهاتها وان كان باعوك خلان الرخا يشتريك اللي يدور رضا عنك ومشهاتها البارحة يا نديم الليل قمت احتريك ابيك بسمرة خلان محلاتها عز الله اني على وضح دقيقة دقيقة هم خيرك من وفاة هو وشيماتها أبو ولا رب نفسه والله أنا كنت